كرة سريعة جدا للريال والهدف الليغا خطيرة جدا ملعوبة والهدف الأول للريال 1-0 عن طريق فيدريكو فالفيردي. 4 دقائق نادر رامون سانشيز بعد خطأ من الحارس النرويجي نيلاند وسط تشجيعات القائمة هناك حكم لحد الآن يقول العب وبيلينغهام يحط الكرة والحكم يوقف الهدف طبعا هو خوانيتو وخينتو كروس شواميني جونيور خطير جونيور حط كرة وركنية للريال مدريد. مشكل في الدفاع خطيرة جدا والثالثة ثابت يلعب نافاس كرة طويلة نافاس ايفر راكيتيتش والجول ايفر راكيتيتش لعبها صح ولكن تواجد في المكان الصحيح في الضغط يعني عن طريق فينيسيوس. كرة من جونيور دفاع هو كامبس يشوط في 20 دقيقة أول تسديدة على المرمى. هذه كرة ممتازة كرة جول والهدف الأول لا مش ممكن كيف ضاعت الكرة من جبريل سو فينيسيوس جونيور يمشي توني كروس خطيرة وخرجها راموس وهي في طريقها لمعانقة الشباك طويلة في ظهر الدفاع خطيرة والحارس سنسيري واسبق منه ولبا في التغطية يسقط فيني يطالب بدفع وإعاقة. حكم كان قريب ويشوف قال ما فما شيء اللي خطيرة والتسديدة وجودي عكسية ونيران صديق يوسف نسيري يحاول يهرب خطيرة من توني كروس وكاد يكون الهدف الأول. خطيرة رودريجو وكرة كبيرة ضاعت على ريال مدريد عن طريق رودريجو جول التسديدة اوت من رودريجو من اكونيا والحارس كرة كونيا خطيرة والحارس والهدف يضيع والهدف الأول 1-0 عن طريق نسيري يوسف نسيري يسجل في مرمى كيبا. الريال برشا حسابات في هذه المباراة واسعة يمشي الريال في كرة خطيرة والتعادل ما زالت المباراة وما زال الميرينجي الريال من كارفاخال الريال